بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. في فيديو النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض هفوط كروشيه للأطفال بغرزة شكلها حلو جدا، وإن شاء الله هتلاقيه سهل جدا في شغل. الهفوط هنا مشغول بغرزة الضفيرة من قدام، أما باقي الغرز غرزة العمود الأمامي والعمود الخلفي، يعني غرز سهلة جدا وبسيطة، وأي أخت مبتدئة تقدر تطبقه بكل سهولة. المقاس اللي هشتغله معاكي في الفيديو يلبس لسن من 2 لحد 4 سنين، وانتي ممكن تكبريه لأي مقاس انتي عايزاه بإنك بتشتغلي بخيوط سميكة، أو تشتغلي أصغر بإنك بتشتغلي بخيوط أرفع زي خيط هيمالايا افردي. أما في حالة لو حبيتي تكبري المقاس بزيادة عدد الغرز، فأنا إن شاء الله في آخر 3 دقايق في الفيديو هقولك ازاي تكبريه لأي مقاس انتي عايزاه. الهبوط هنا يمشي رجالي أو نسائي، بناتي أو أولادي، بتغيير لون الخيط. زي ما انت شايفة الغرزة سهلة جدا وشكلها جميل جدا، تمشي بناتي أو أولادي. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ الهبوط. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي فيه بتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ الهبوط. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. السليبر هنا بيبدأ معانا من عند كعب الرجل، فأول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 11 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. كده اشتغلنا 11 سلسلة. السطر الأول بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم أول عمود. 1 2 3، وبتسيبي سلسلة اللي هي رابع سلسلة. هتسيبي 1 2 3 4، وابتداء من على 5 سلسلة هنشتغل 9 أعمدة على كل سلسلة عمود، عمود بلفة. كده 1 على السلسلة اللي بعدها 2 3 4 5 6 7 8 9. كده ارتفعنا 3 سلاسل باعتبارهم عمود واشتغلنا 9 أعمدة على كل سلسلة عمود، فكده يعتبر عندنا 10 أعمدة. كده فضل عندنا السلسلة الأخيرة هندخل جواها ونشتغل 7 أعمدة. هتدخلي كده وتشتغلي عمود 2 3 4 5، زي ما انت شايفة الشغل بيلف معانا تمام. 6 7. يبقى احنا كده جوه اخر سلسلة اللي هي رقم 11 اشتغلنا 7 أعمدة. هنبدأ نشتغل 9 أعمدة على كل سلسلة عمود، فهنشتغل كده على أول سلسلة اللي اشتغلنا عليها آخر عمود، بتشتغلي عليها عمود وتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمرة. هنشتغل كده أول عمود من 9 2 على السلسلة اللي بعدها كده 3 4 5 6 7 8 9. والعمود العاشر هنشتغله على السلسلة اللي كنا سبناها في أول السطر تمام. تدخلي كده وتشتغلي عليها عمود، فكده يعتبر عندنا 10 أعمدة باعتبار إن ال3 سلاسل أول عمود، وبعدين 7 أعمدة اللي عطونا الشكل الدوران ده تمام، وبعدين 10 أعمدة. السطر التاني بدايته بترتفعي سلسلتين باعتبارهم نص عمود، واحنا هنا هنرتفع نص عمود عشان هنشتغل بغرزة العمود الأمامي والعمود الخلفي. هتلفي الشغل
وعلى تاني عمود احنا كده اشتغلنا على العمود الاول ارتفعنا فوقيه سلسلتين. في الاول احنا كده هنقص الخيط، احنا كده كده واخدينه تحت الشغل، فهتظبطيه كده تشديه وتقصيه في الاول. يبقى احنا كده ارتفعنا سلسلتين فوق اول عمود. على العمود التاني هنشتغل عمود خلفي، والعمود الخلفي بتدخلي في الابره كده بالابره في ظهر الشغل وتعدي كده من قدام العمود بالشكل ده وتسحبي الخيط وتشتغلي العمود بلفه عادي. ده كده اسمه عمود خلفي. على العمود اللي بعده تمام بتشتغلي عمود امامي، تدخلي كده في ظهر العمود بالابره من قدام الشغل وتسحبي الخيط وتاخدي لفتين لفتين. ده كده العمود الامامي. يبقى احنا كده اشتغلنا في الاول خلفي وبعده امامي. هنشتغل خلفي، تدخلي كده وتشتغلي العمود الخلفي واللي بعده امامي، عمود خلفي واللي بعده امامي، عمود خلفي واللي بعده امامي، عمود خلفي واللي بعده امامي. والعمود الامامي هنشتغله هنا على اول عمود من السبعه. ادخلي كده على اول عمود من السبعه تشتغلي عمود امامي. فكده اشتغلنا عمود خلفي عمود امامي. عندنا من العمود الامامي 1 2 3 4 5. اخر عمود اشتغلناه كان عمود ايه؟ كان عمود امامي. عندنا هنا 7 اعمده اشتغلنا على اول عمود منهم عمود امامي. هنشتغل على الخمسه اللي بعدهم. على اول واحد منهم هتشتغلي عمودين، 1 2. على التاني بتشتغلي عمودين، 1 2. فكده اشتغلنا عمودين على العمود وعمودين على العمود اللي بعده. على العمود التالت بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. عندنا عمودين هنشتغل على كل عمود منهم عمودين، 1 2. على العمود اللي بعده عمودين، 1 2. فكده بقى عندنا 11 عمود. الجزء ده كده فيه 11 عمود، 4 و4 8 والتلاتة كده 11. زي ما اشتغلنا على العمود الأول من السبع عمود أمامي هنشتغل على العمود السابع منهم عمود أمامي. فهتدخلي كده، ده كده هو سابع عمود، هتشتغلي عليه عمود أمامي. فهيبقى العمود الأمامي قدامه عمود أمامي. وهنبدأ بقى نشتغل خلفي وأمامي. فهتشتغلي على العمود اللي بعده خلفي أمامي، على اللي بعده خلفي أمامي. يبقى عمود أمامي وعلى اللي بعده بتشتغلي خلفي، خلفي أمامي، خلفي أمامي. زي ما كنا بادئين السطر بالعمود الخلفي آخره برضه هيبقى العمود خلفي. فهتدخلي كده وتشتغلي عمود خلفي. كده وصلنا للآخر. هنشتغل نص عمود. زي ما ابتدينا السطر بسلسلتين هنختمه بنص عمود. فهتدخلي كده جوه تالت سلسلة من سلسلة ارتفاع تشتغلي النص عمود، تسحبي الخيط وتاخدي 3 لفات مع بعض. وهنا هيبقى بداية السطر سلسلتين دايما وبعدين نهايته نص عمود. ده كده شكل السطر التاني. السطر التالت بدايته هترتفعي سلسلتين وبتلفي الشغل. وهنا هتلاقي العمود اللي قدامك عمود امامي، فهتشتغلي عليه عمود امامي. وده اللي هيتكرر معاكي بعد كده في السطور اللي جاي. لما تلاقي العمود امامي بتشتغلي عليه عمود امامي، لما تلاقي خلفي تشتغلي عليه خلفي. ودايما بداية السطر ارتفاع سلسلتين ونهايته نص عمود. هتدخلي كده وتشتغلي على الخلفي خلفي، على الامامي امامي، وعلى الخلفي خلفي، على الامامي امامي، وعلى الخلفي خلفي،
أمامي خلفي، أمامي خلفي. كده وصلنا ان احنا وصلنا لأول عمود من ال11. تمام، اشتغلنا هنا على الخلفي خلفي وعلى الأمامي أمامي، وصلنا لأول عمود من ال11. فهتشتغلي على أول عمود عمود أمامي. احنا كده كان آخر حاجة عندنا العمود الخلفي، فهنشتغل على أول عمود عمود أمامي، وهيمشي معانا برضو عمود أمامي واللي بعده خلفي، خلفي أمامي. تمام، هتشتغلي على العمود اللي بعده عمود خلفي. احنا عندنا تحت اهي الأعمدة بلفة، فهنشتغل مرة على العمود عمود أمامي، واللي بعده بيبقى العمود خلفي، أمامي. فعشان كده السطر كله هيمشي معانا عمود أمامي واللي بعده خلفي، أمامي خلفي، أمامي خلفي، أمامي. تمام، احنا كده وصلنا ان احنا بقى عندنا العمود الخلفي اهو. تمام، اشتغلنا كده على ال11 عمود، عمود أمامي واللي بعده خلفي، وصلنا للعمود الأول. تمام، اللي هو عندنا خلفي، فهنشتغل عليه عمود خلفي. على اللي بعده هتلاقي العمود أمامي، بتشتغلي عليه عمود أمامي. في السطور الجاية ده اللي هيكرر معاكي، بنشتغل على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، خلفي أمامي، خلفي أمامي، خلفي. آخر عندنا عمود أمامي. تمام، زي ما كان عندنا أول عمود عمود أمامي، فهتدخلي كده وتشتغلي عليه عمود أمامي. كده ماشي السطر عندك كله عبارة عن عمود أمامي وعمود خلفي. وصلنا للآخر، فهنشتغل في الآخر زي ما في أول السطر بنرتفع سلسلتين، في آخره بيبقى عندنا نص عمود، وهنا نص عمود هنشتغله جوه تاني سلسلة. تدخلي كده جوه تاني سلسلة وتسحبي الخيط وتاخدي ال3 لفات مع بعض. ده كده الشكل عندك. تمام، فانت دلوقتي احنا كده اشتغلنا كام سطر؟ اشتغلنا 3، 1 2 3. هتكملي لحد ما يبقى عندك 7 سطور. بداية السطر بتبقى ارتفاع سلسلتين وتلفي الشغل. لقيتي العمود أمامي هتشتغلي عليه عمود أمامي، وتكملي بقى على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، وفي آخر السطر بتشتغلي نص عمود على تاني سلسلة. هتكرري كده لحد ما يبقى عندك 7 سطور، وهنرجع نكمل مع بعض. أنا كده كملتهم 7 سطور، 1 2 3 4 5 6 7. الجزء ده كده هيبقى عند كعب الرجل من ورا، هيبقى في الجزء ده كده، يعني هيبقى بالشكل ده. تمام، دلوقتي بقى هنشتغل دوران، هنشبك كده بالطريقة اللي هتشوفيها، ونشتغل سطور دوران بنشتغل فيها غرزة الضفيرة، وبنبدأ نعمل تناقص لحد ما الجزء ده ينزل معانا على ضيق كده، وبعدين بنقفل الجزء ده كده عند الرقبة. تمام، فانتي هنا بقى خلاص خلصنا 7 سطور، هنشتغل 8 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8. وبتروحي كده، ده كده الجزء زي ما قلت لك بتاع الرقبة. تمام، هتدخلي هنا على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليها. يبقى كده اشتغلنا 8 سلاسل وقفلنا على تاني سلسلة بمنزلقة. على تاني سلسلة دول، يعني على سلسلتين الارتفاع، هنشتغل عمود خلفي. فهتدخلي كده في ظهر العمود، في ظهر السلاسل، وتسحبي الخيط وتعديه بالشكل ده، وتاخدي اللفتين مع بعض. كده اشتغلنا غرزة حشو خلفية. بعدها بتشتغلي سلسلتين، فكده يعتبر اشتغلنا على ارتفاع السلسلتين عمود خلفي.
هيمشي معانا بقية السطر على العمود الأمامي عمود أمامي، وعلى العمود الخلفي عمود خلفي، على الأمامي أمامي، وعلى الخلفي خلفي. وهتكرري كده لحد ما توصلي لحد العمود الأمامي بتشتغلي عليه عمود أمامي. هتكملي كله عمود أمامي على العمود الأمامي وعمود خلفي على العمود الخلفي. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر واشتغلتي على آخر عمود أمامي عمود أمامي، عندنا هنا كان النص عمود هنشتغل اللي هو كان بيبقى في آخر السطر هنشتغل عليه عمود خلفي. يبقى احنا هنا اشتغلنا عمود خلفي على النص عمود اللي كان في آخر السطر اللي تحت. عندنا هنا 8 سلاسل هنشتغل على كل سلسلة منهم عمود بلفة. عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 هنشتغل على كل سلسلة منهم عمود بلفة. فبتدخلي كده على أول سلسلة تشتغلي عمود بلفة، على التانية كده 2 3 4 5 6 7 8. احنا كده اشتغلنا عمود خلفي، ومن بعد العمود الخلفي اشتغلنا 8 أعمدة على كل سلسلة عمود. هتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة، تسيبي غرزة الحشو والسلسلة وتقفلي على السلسلة اللي فوق. كده احنا قفلنا الرقبة تمام. بعد كده هنشتغل السطر التاني. احنا كده اشتغلنا أول سطر في الدايرة اللي احنا بنشتغل دوران دلوقتي. تاني سطر بدايته بتبقى بنشتغل على العمود الخلفي عمود خلفي اللي هو عندنا تحت كده كان بنشتغل غرزة حشو تمام خلفية. تدخلي كده وتشتغلي غرزة الحشو الخلفية، وبعدين بتشتغلي سلسلتين. فكده اشتغلنا على العمود الخلفي اللي اشتغلنا السطر اللي تحت عمود خلفي. هنجمع هنا العمود الأمامي مع العمود الخلفي عشان خاطر نعمل التناقص ويبدأ يضيق معانا من تحت تمام. فهتدخلي كده على العمود الأمامي تشتغلي عمود أمامي تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى العمود الخلفي تشتغلي عمود خلفي تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. بيبقى عندك 3 لفات بتاخديهم التلاتة مع بعض. كده اختصرنا العمود الأمامي والعمود الخلفي لعمود واحد بس. بعد كده هيمشي معاكي بقى الجزء ده عبارة عن عمود أمامي على العمود الأمامي وعمود خلفي على العمود الخلفي. يعني احنا كده اختصرنا عمودين 2 بس. هتكرري كده على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي. بتكرري كده تمام لحد ما توصلي ان انت تبقي سايبة العمود الأمامي الأخير والعمود الخلفي اللي قبله عشان هنعمل عليهم التناقص تمام. فهيبقى عندك هنا عمود خلفي وعمود أمامي والعمود الخلفي. هتسيبي كده لحد هتشتغلي لحد العمود الأمامي ده ونرجع نكمل. بعد ما اشتغلتي على العمود الأمامي عمود أمامي وعلى الخلفي خلفي، آخر حاجة اشتغلتيها العمود الأمامي وبعده عندك خلفي أمامي خلفي. هنا هنجمع بقى العمود الخلفي مع العمود الأمامي. ففي الأول بتدخلي تشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، وتروحي على العمود الأمامي تشتغلي عليه عمود أمامي تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده اختصرنا العمودين مع بعض. عندنا هنا عمود خلفي هنشتغل عليه عمود خلفي. هنا وصلنا ان احنا عندنا 8 أعمدة تمام. على أول عمود من 8 بتشتغلي عمود خلفي. فكده من بعد التناقص بيبقى عندك 2 عمود خلفي. هنشتغل دلوقتي بغرزة الضفيرة. فهتاخدي لفتين على الإبرة وبتسيبي أول عمود والتاني والتالت، وعلى الرابع بتشتغلي عمود أمامي بلفتين. تدخلي كده وتسحبي الخيط وتاخدي لفتين لفتين لفتين.
تاخدي لفتين على الإبرة، وعلى العمود اللي بعده تشتغلي عمود أمامي بلفتين، لفتين لفتين لفتين، تاخدي لفتين على الإبرة، وعلى العمود اللي بعده اللي هو سابع عمود معانا بنشتغل عمود أمامي بلفتين. تمام كده احنا اشتغلنا 3 أعمدة أماميين، كنا سايبين 3 أعمدة في الأول. تمام، هنرجع نشتغل على الأعمدة اللي كنا سايبينها. فهتاخدي لفتين على الإبرة، وعلى أول عمود اللي هو كان تاني عمود احنا اشتغلنا على الأول خلفي، على تاني عمود من 8 بتشتغلي عمود أمامي بلفتين. تاخدي لفتين على الإبرة، وعلى العمود اللي بعده احنا عندنا 3 أعمدة كده اشتغلنا على أول واحد فيهم، على العمود اللي بعده تشتغلي عمود أمامي، والعمود زي ما انت شايفة كده بلفتين. فاضل عمود هتاخدي لفتين على الإبرة، بتجيبي الشغل كده عشان العمود ده بيبقى تحت الأعمدة اهو. تمام، وتشتغلي عليه عمود أمامي بلفتين كده بيبقى الشكل عندك. هنا في الآخر فاضل عمود اللي هو التاني بنشتغل عليه عمود خلفي، عمود خلفي بلفة. تمام، يبقى السطر كله بلفة ما عدا هنا بس اللي بلفتين. هترجعي تشتغلي على هترجعي بقى تقفلي السطر، خلاص اشتغلنا عمود خلفي، فبتقفلي السطر على تاني سلسلة اللي فوق دي. فكده بقى عندنا من قبل غرزة الضفيرة 2 عمود خلفي، وبعدها 2 عمود خلفي، والسطر بقى بدايته هنا بتبقى العمود الأمامي، وبيمشي معاكي لحد الآخر العمود الأمامي اللي هو بيبقى التناقص. تمام، دلوقتي هنشتغل السطر التالت. فالسطر التالت بدايته على العمود الخلفي بتشتغلي خلفي، فالخلفي في أول السطر بتدخلي كده في ظهر السلاسل وتسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو وبعدها سلسلتين. عندنا هنا أول عمود عمود أمامي اللي هو غرزة الكلاستر اللي كنا عملنا التناقص، هنجمع بقى غرزة الكلاستر تمام مع العمود اللي بعدها اللي هو عندنا هنا 2 عمود أمامي ورا بعض. فهتدخلي كده في ظهر الغرزة تسحبي الخيط وتاخدي اللفتين وتسيبي لفة على الإبرة، على العمود الأمامي تاخدي لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، يبقى هنا الاتنين العمود ورا بعض أمامي، وبعدين بتاخدي ال3 لفات مع بعض كده. ده معنى العمودين في عمود. اللي بعده هيبقى خلفي، فهتدخلي كده وتشتغلي العمود الخلفي، اللي بعده أمامي. يبقى التناقص بيبقى على أول عمودين بس بنجمعه أول عمودين مع بعض، أما بعد كده بيمشي لحد ما نوصل لحد الآخر بيمشي بقى كله على العمود الأمامي عمود أمامي، وعلى الخلفي عمود خلفي. بتشتغلي كده على العمود الأمامي عمود أمامي، وعلى الخلفي خلفي لحد ما توصلي للعمود الخلفي اللي هو قبل العمود الأمامي. انت هتلاقي عندك هنا في آخر السطر 2 عمود أمامي ورا بعض اللي هو العمود وغرزة الكلاستر اللي هي اختصرناهم العمودين في عمود. فهتشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي ونيجي نكمل. بعد ما قررتي وصلتي للآخر اشتغلتي على العمود الخلفي عمود خلفي، وكده عندك 2 عمود أمامي ورا بعض هنجمعهم مع بعض بغرزة كلاستر من عمودين والعمود أمامي. تدخلي كده على العمود الأمامي تشتغلي عمود أمامي، وعلى العمود الأمامي اللي بعده اللي هو كانت غرزة الكلاستر بتدخلي تحتها كده وتشتغلي عمود أمامي، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة وبعدين بتاخدي اللفات. فكده اختصرناهم لعمود واحد عمود أمامي. عندنا بيبقى في آخر بعد الاختصار ده بيبقى عندنا 2 عمود خلفي. قبل غرزة الضفيرة بيبقى عندك 2 عمود خلفي وبعدها 2 عمود خلفي، فهتشتغلي 2 عمود خلفي على كل عمود خلفي عمود خلفي والعمود بلفة. وصلنا كده لغرزة الضفيرة. عندنا غرزة الضفيرة بتبقى 6 أعمدة، فهنشتغل على كل عمود منهم عمود أمامي والعمود هنا بلفة واحدة. تمام، هتاخدي كده لفة على الإبرة وهتدخلي تشتغلي عمود أمامي على أول عمود قبلك أهو بتشتغلي عليه عمود أمامي، على عمود التاني هنا بقى بتبقى الأعمدة داخلة كده فبتروحي لها وتشتغلي عمود أمامي والعمود بلفة. العمود التالت اهو بيبقى لجوه كده تشتغلي عليه عمود أمامي بلفة.
عندنا بقى 3 أعمدة بيبقوا فوق اهو، بتشتغلي على كل واحد فيهم عمود أمامي بلف. 1 2 3. يعني غرزة الضفيرة هيبقى عندك سطر العمود فيها بلفتين، والسطر اللي بعده العمود بلف. كده اشتغلنا 1 2 3 4 5 6 عمود أمامي بلف. هنا هيبقى عندنا في الآخر عمود خلفي، والعمود اللي هو كان بيبقى بداية السطر عمود خلفي، يعني بيبقى عندك بعدها 2 عمود خلفي. فهتشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي، وبتقفلي السطر على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي هي السلسلة اللي فوق. احنا كنا بنشتغل حشو سلسلتين ارتفاع. ده كده بيبقى الشكل عندي. كده احنا اشتغلنا 3 سطور. السطر الرابع بدايته بنشتغل على العمود الخلفي عمود خلفي، فبتدخلي كده في ظهر السلاسل وتسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو خلفية وبعدها سلسلتين. كده العمود الخلفي في أول السطر. هنجمع هنا العمودين مع بعض، فعندنا هنا غرزة الكلاستر عبارة عن عمود أمامي، فبعدها فيه عمود خلفي. هتدخلي كده وتشتغلي على الأمامي أمامي وتسيبي منه لف، على الخلفي خلفي وتسيبي لف. واحنا بنعمل التناقص هتلاقي سطر عندك فيه عمود أمامي اللي هي غرزة الكلاستر وبعدها خلفي، والسطر اللي بعده بيبقوا الاتنين أمامي. تمام. هتشتغلي كده تاخديهم مع بعض، فكده اختصرناهم لعمود واحد. وبعد بقى ما بنشتغل غرزة الكلاستر اللي بنجمع فيها العمودين في عمود، بنشتغل بقى على على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي. هتشتغلي كده على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي لحد ما توصلي للعمود اللي قبل غرزة الكلاستر اللي هو العمود الأمامي. عندنا هنا دلوقتي في واحد خلفي والعمود الأمامي اللي هو غرزة الكلاستر، فهتشتغلي لحد العمود الأمامي. بعد ما اشتغلتي على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، آخر حاجة اشتغلتيها على العمود الأمامي عمود أمامي. هنا عندنا عمود خلفي وغرزة الكلاستر اللي هي تعتبر عمود أمامي، فهنشتغل على الخلفي عمود خلفي، نسيب منه لفة على الإبرة، وعلى غرزة الكلاستر بندخل كده ونشتغل عمود أمامي ونسيب منه لفة على الإبرة، وبعدين بناخد اللفات مع بعض. كده اختصرنا العمودين في عمود. بعد غرزة الكلاستر بيبقى عندك 2 عمود خلفي، بتشتغلي على كل عمود منهم عمود خلفي عمود خلفي عمود خلفي على العمود اللي بعده، وبنشتغل في غرزة الضفيرة. عندنا هنا 6 عمود أمامي، بتسيبي أول واحد والتاني والتالت، وعلى الرابع هتشتغلي عمود أمامي بلفتين. يبقى سيبنا 1 2 3، وعلى الرابع اهو تدخلي في ظهره وتشتغلي عمود أمامي بلفتين. على الخامس بتشتغلي عمود أمامي بلفتين. على السادس عمود أمامي بلفتين. نرجع تاني نشتغل على ال3 أعمدة اللي سبناهم، فبتاخدي لفتين على الإبرة، وعلى أول عمود أمامي بتدخلي كده في ظهر العمود وتشتغلي عمود أمامي بلفتين. تاخدي لفتين على الإبرة، وعلى العمود اللي بعده اللي هو تاني عمود أمامي بتشتغلي عمود أمامي بلفتين. لفتين على الإبرة وفوق العمود اللي هو التالت، تدخلي كده بالشكل ده وتسحبي الخيط وتشتغلي العمود الأمامي أبو لفتين. فده كده بيبقى الشكل عندك. هنا فاضل عندنا في الآخر آخر السطر هيبقى عندك عمود خلفي، بتشتغلي عليه عمود خلفي. وعندنا هنا ارتفاع غرزة الحشو والارتفاع سلسلتين، دول العمود الخلفي التاني اللي بعد غرزة الضفيرة. فده كده بيبقى الشكل عندك. تمام. زي ما انت شايفة غرزة الضفيرة اهي، عندنا هنا قبلها 2 عمود خلفي وبعدها 2 عمود خلفي. كده اشتغلنا 4 سطور. هنشتغل السطر الخامس. بدايته هتدخلي كده على السلاسل وتشتغلي العمود الخلفي اللي بيبقى في أول السطر، غرزة حشو خلفية وبعدها سلسلتين ارتفاع، وهنجمع برضو غرزتين الاتنين عمود أمامي مع بعض. هنا بقى هتلاقي عندك في الأول عمود أمامي اللي هو غرزة الكلاستر واللي بعده أمامي، فبتدخلي كده وتشتغلي
عمود أمامي تسيب منه لفة، وعلى العمود الأمامي اللي بعده عمود أمامي وتسيب منه لفة وتاخدي اللفات مع بعض. كده اختصرنا الاتنين عمود أمامي لعمود واحد بس. بعد كده بقى هيمشي معاكي السطر على العمود الخلفي عمود خلفي، وعلى الأمامي عمود أمامي، على الخلفي خلفي، وعلى الأمامي أمامي، وبتكرري وآخر عمود بتشتغليه اللي هو الخلفي. هيبقى عندك اتنين عمود أمامي اللي هو العمود الأمامي وغرزة الكلاستر. هتشتغلي كده العمود الخلفي ونيجي نكمل. بعد ما كررتي آخر عمود اشتغلتيه على العمود الخلفي وبقى عندك عمود أمامي وبعده غرزة الكلاستر، هتدخلي كده وتشتغلي عمود أمامي تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى غرزة الكلاستر عمود أمامي تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده زي ما انت شايفة بنختصرها. عندنا هنا اتنين عمود خلفي، هتشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي، وعلى العمود اللي بعده عمود خلفي، وهنشتغل في غرزة الضفيرة. هنا اشتغلنا تحت غرزة الضفيرة اللي هي كانت أعمدة أمامية بلفتين، أما هنا هنشتغل الأعمدة أمامية بس بلفة واحدة. فهتدخلي كده وتشتغلي على أول عمود عمود أمامي بلفة، على العمود اللي بعده عمود أمامي بلفة، على العمود اللي بعده عمود أمامي بلفة. بعد كده هيبقى عندك التلات أعمدة باينين معانا، هنشتغل على كل عمود منهم عمود أمامي بلفة، فده كده ربع عمود. كده الخامس، كده السادس. بعد الضفيرة بيبقى عندنا عمود خلفي، فهتشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي، وبتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة اللي هي فوق. فكده بقى عندنا اتنين عمود خلفي ورا بعض. ده كده شكل السطر الخامس. السطر السادس بدايته هنشتغل على العمود الخلفي عمود خلفي بالطريقة اللي احنا بنشتغلها في أول السطر، غرزة حشو خلفية وبعدها سلسلتين، وهنا هنجمع العمودين مع بعض. فهنا عندنا غرزة الكلاستر اللي هي العمود الأمامي وبعدها عمود خلفي، هنجمعهم مع بعض. فهتدخلي كده وتشتغلي عمود أمامي وتسيبي منه لفة على الإبرة، وعلى الخلفي عمود خلفي وتسيبي لفة على الإبرة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده اختصرناهم لعمود واحد. هنرجع بقى نكمل بإن احنا بنشتغل على العمود الأمامي عمود أمامي، وعلى العمود الخلفي عمود خلفي، يعني التناقص على أول عمودين بعد العمود الخلفي، وعلى آخر عمودين قبل الاتنين عمود خلفي. تمام. هتكرري كده عمود أمامي على الأمامي وخلفي على الخلفي لحد ما توصلي لحد العمود الأمامي. كده اشتغلنا لحد ما وصلنا للعمود الأمامي، اشتغلنا عليه عمود أمامي. هنا عندنا العمود الخلفي وبعد غرزة الكلاستر اللي بنختصر فيها العمودين في عمود، فهنشتغل على العمود الخلفي عمود خلفي، تاخدي لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، على غرزة الكلاستر تشتغلي عمود أمامي تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده اختصرنا العمودين في عمود. تمام. بعد كده بيبقى عندك اتنين عمود خلفي، بتشتغلي على كل عمود خلفي عمود خلفي. وصلنا كده لغرزة الضفيرة. فالسطر اللي تحت كان 6 عمود أمامي، يبقى ده اللي هو 3 أمامي بلفتين، وبعدين بنرجع نشتغل 3 أمامي بلفتين، فهتاخدي لفتين عليه. ده كده معانا السطر السادس، يعني السطر الزوجي هو العمود فيه بيبقى بلفتين. هتسيبي أول عمود والتاني والتالت وتشتغلي على الرابع عمود بلفتين أمامي، على الخامس عمود بلفتين أمامي، على السادس عمود بلفتين أمامي. ترجعي تشتغلي على الثلاث أعمدة اللي سبناهم، على كل عمود عمود أمامي بلفتين. هتروحي كده على أول عمود تشتغلي عليه عمود أمامي بلفتين، على
التاني عمود أمامي بلفتين، على التالت عمود أمامي بلفتين. يعني سطر بيبقى 6 أعمدة أماميين، والسطر اللي بعده والعمود الأمامي فيه بيبقى بلفة، والسطر اللي بعده بيبقى 3 عمود أمامي بلفتين، ونرجع نشتغل على الأعمدة اللي سبناهم 3 أعمدة بلفتين والعمود أمامي. تاخدي هنا لفة على الإبرة، خلاص هنا بس اللي بيبقى العمود بلفتين، ونشتغل على العمود الخلفي عمود خلفي، ونقفل بمنزلقة على تاني سلسلة اللي هي اللي فوق، ودي كده العمود الخلفي. تمام، فكده بيبقى عندنا 2 عمود خلفي. ده كده الشكل عندك، وزي ما انت شايفة غرزة الضفيرة بينت معايا. هنشتغل دلوقتي في السطر السابع. السطر السابع بدايته بتبقى العمود الخلفي بالطريقة اللي انت عرفتيها خلاص. كده احنا اشتغلنا العمود الخلفي اللي هو التاني. تمام، هنجمع كده الغرزتين اللي هي العمود الامامي والعمود الامامي اللي بعده بغرزة واحدة، فعندنا غرزة الكلاستر هي العمود الامامي، هنشتغل عليها عمود امامي ونسيب منه لفة، والعمود الامامي اللي بعدها بنشتغل عمود امامي نسيب منه لفة وناخد اللفات مع بعض. هيمشي بقى معانا بعد الاختصار ده على العمود الخلفي عمود خلفي، وعلى الامامي امامي، زي ما بنشتغل تحت كده، على الخلفي خلفي وعلى الأمامي أمامي. هتكرري كده لحد ما توصلي للعمود الخلفي اللي قبل العمود الأمامي. انت عندك هنا هيبقى عندك عمود أمامي وبعده غرزة الكلاستر، هتشتغلي آخر عمود على العمود الخلفي. بعد ما اشتغلتي على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، آخر حاجة على الخلفي اشتغلتي خلفي. كده فضل عندنا 2 عمود أمامي ورا بعض. العمود الأمامي بنشتغل عليه عمود أمامي ونسيب منه لفة، وهنا غرزة الكلاستر اللي عملنا التناقص بتدخلي كده في ظهرها وتشتغلي عمود أمامي وتسيبي منه لفة على الإبرة، وبتاخدي اللفات مع بعض. عندنا في الآخر بعد الجزء ده بيبقى عندنا 2 عمود خلفي، فبتشتغلي على العمود الخلفي الأول عمود خلفي، وعلى العمود الخلفي التاني عمود خلفي، وهنا وصلنا لغرزة الضفيرة. ده كده السطر السابع. تمام، فالأعمدة فيه بتبقى بلفة وبتبقى أعمدة أمامية. هنشتغل 6 أعمدة أمامية. السطر اللي تحت كان بلفتين. تمام، أما هنا بلفة واحدة. هتشتغلي كده عمود أمامي بلفة على أول عمود. هنا بقى بنحتاج نظبط كده ونعدل الشغل كده عشان نشتغل الأعمدة. فده كده تاني عمود، والعمود كده التالت، كده اشتغلنا 3 أعمدة بلفة أماميين على الأعمدة المنتجية تحت دي. بعد كده بقى بنشتغل على ال3 أعمدة اللي باينين دول، عمود أمامي بلفة كده. ده كده يعتبر 5 واحد معانا، وده السادس. بعد كده بتشتغلي على الخلفي خلفي، وبتقفلي منزلقة على السلسلة اللي فوق. فده كده الشكل عندك. دي كده غرزة الضفيرة زي ما انت شايفة كده، والتناقص معانا كان ماشي بالشكل ده. احنا خلاص مش هننقص في الجزئية دي دلوقتي، هنشتغل سطور من غير تناقص، وبعد كده هننقص بشكل تاني. السطر الثامن بدايته هنشتغل أول عمود عندنا اهو عمود خلفي بالطريقة اللي احنا اتعودنا عليها في بداية السطر. بعد كده السطر كله هيمشي معاكي على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي. فانت عندك هنا غرزة الكلاستر هي العمود الأمامي، هتدخلي كده وتشتغلي عمود أمامي. على اللي بعدها هتلاقي خلفي، هتشتغلي خلفي، أمامي هتشتغلي أمامي، وهتكرري كده على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، وآخر عمود هتشتغليه على العمود الأمامي اللي هي غرزة الكلاستر هتشتغلي عليها عمود أمامي. بعد ما كررتي واشتغلتي على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، آخر عمود أمامي اشتغلتيه اهو على غرزة الكلاستر. تمام، هنشتغل بعد كده 2 عمود خلفي على كل عمود خلفي عمود خلفي، 1 2.
ده كده السطر التامن معانا، يعني لما بنشتغل في غرزة الضفيرة ده سطر زوجي، فبيبقى السطر اللي هو فيه الأعمدة بلفتين. هتاخدي لفتين على الإبرة وتسيبي أول عمود والتاني والتالت، وعلى الربع بتشتغلي عمود بلفتين والعمود أمامي. على الخامس وعلى السادس زي ما بنشتغل تحت كده. بنشتغل في الأول العمود الرابع والخامس والسادس، ونرجع تاني نشتغل على الأول والتاني والتالت. فبتروحي كده على أول عمود تشتغلي عليه عمود أمامي بلفتين، على التاني عمود أمامي بلفتين، على التالت عمود أمامي بلفتين. بعد كده بتشتغلي على العمود الخلفي خلفي، والخلفي هنا بلفة زي ما انت عارفة، وبنقفل بمنزلقة على تاني سلسلة اللي هو بيعتبر تاني عمود خلفي معانا. فده كده بيبقى الشكل عندي. كده احنا وقفنا التناقص هنا خلاص تمام. هتشتغلي السطر التاسع، ده كده كان السطر الثامن معانا. فالسطر التاسع بدايته بتبقى العمود الخلفي، فبتدخلي كده وتشتغلي غرزة حشو خلفية وبعدها سلسلتين، ويمشي بقى معاكي السطر على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، مفيش تناقص. هتشتغلي على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، لحد ما توصلي هنا بقى هنشتغل على الاتنين عمود خلفي تمام. هتشتغلي كده على العمود الأمامي واتنين عمود خلفي ورا بعض ونيجي نكمل. بعد ما قررتي وصلتي ان انت اشتغلتي الاتنين العمود خلفي تمام، اشتغلنا أمامي وبعدين اتنين عمود خلفي. هنا ده السطر التاسع، يعني العمود فيه بلفة وعمود أمامي وبيبقوا 6 أعمدة ورا بعض. فبتدخلي كده على أول عمود تشتغلي عمود أمامي بلفة، على العمود التاني عمود أمامي بلفة، على العمود التالت عمود أمامي بلفة. هنا بقى الأعمدة باينة معانا، فهنشتغل كده على الخامس، ده كده الخامس معانا عمود أمامي بلفة، على السادس، على الخامس كده، على الرابع قصدي، والخامس والسادس تمام. كده اشتغلنا 6 أعمدة أمامية بلفة. بعد كده عندنا في الآخر بيبقى العمود الخلفي، يعني بيبقى فيه 2 خلفي ورا بعض. العمود الخلفي الأول هو ده، والعمود الخلفي التاني هو غرزة الحشو الخلفية وارتفاع السلسلتين. فبندخل على تاني سلسلة ونشتغل منزلقة. ده كده شكل السطر التاسع معانا. السطر العاشر هيبقى برضو من غير تناقص تمام. فهنا هندخل في الأول نشتغل غرزة حشو خلفية وبعدها سلسلتين، ويمشي معانا بقى عمود أمامي على الأمامي وعمود خلفي على الخلفي. هتشتغلي على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، وبتكرري كده على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، وبتشتغلي آخر حاجة 2 عمود خلفي اللي هما بيبقوا قبل غرزة الضفيرة. بعد ما اشتغلتي على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، وآخر حاجة اشتغلتيها ال2 عمود خلفي اللي بيبقوا فوق بعض، هنشتغل في غرزة الضفيرة. فده السطر العاشر يعني زوجي، فهيبقى العمود فيها بلفتين، وبنسيب أول 3 أعمدة ونشتغل 3 أعمدة ورا بعض على كل عمود، عمود أمامي بلفتين. ناخد لفتين على الإبرة ونرجع تاني على ال3 أعمدة اللي سبناهم ونشتغل عليهم على كل عمود، عمود أمامي بلفتين. 1 2 3.
وفي الآخر بيبقى عندنا العمود الخلفي على العمود الخلفي، وبنقفل بمنزلقة على تاني سلسلة. تمام، ده كده شكل السطر عندك. احنا كده اشتغلنا سطور من التناقص لحد ما وصلنا لحد هنا، وبعدين اشتغلنا سطور مفيش فيها تناقص. لو انت هنا حبيتي تزودي تشتغلي سطر او سطرين تانيين من غير تناقص، وبعد كده هنجي نعمل التناقص. تمام، احنا زي ما انت شايفه الجزء ده كده ده معانا. هنيجي بعد كده بقى نشتغل دلوقتي في السطور الجايه نشتغل تناقص عشان يتقفل معانا من قدام كده. تمام، فانت لو عايزه تزودي سطرين ممكن تزودي سطرين. السطر ال11 هنعمل فيه تناقص، ففي أول السطر هنعمل غرزة الحشو الخلفية وتشتغلي سلسلتين كده. اشتغلنا العمود الخلفي. هنا هنشتغل على العمود الأمامي ونسيب العمود الخلفي، فهتشتغلي على العمود الأمامي عمود أمامي وبتسيبي العمود الخلفي وبتروحي على العمود الأمامي اللي بعده تشتغلي عليه عمود أمامي وبتسيبي العمود الخلفي وتشتغلي على الأمامي أمامي، وهو ده اللي هيتكرر معاكي. يبقى احنا عندنا التناقص هنا ان احنا بنسيب العمود الخلفي وبنشتغل على العمود الامامي عمود امامي، نسيب العمود الخلفي ونشتغل على العمود الامامي عمود امامي. هتكرري كده لحد ما تشتغلي على اخر عمود امامي عمود امامي. تشتغلي كده بتسيبي الخلفي وتشتغلي على الامامي امامي. كده اشتغلنا على العمود الامامي بس. وصلنا كده للعمود الخلفي. هنشتغل على العمود الخلفي عمود خلفي وعلى تاني عمود خلفي عمود خلفي. احنا عملنا التناقص ان احنا سيبنا العمود الخلفي هنا واشتغلنا على الامامي، اما هنا اشتغلنا 2 عمود خلفي عادي. هنعمل هنا التناقص بان احنا هنا السطر ده المفروض نشتغل 6 اعمدة اماميين. هنجمع كل عمودين مع بعض فهنخليهم 3 بس. تاخدي لفة على الابرة وتدخلي كده على اول عمود تشتغلي عليه عمود وتسيبي منه لفة على تاني عمود تشتغلي العمود وتسيبيه منه لفة وتاخدي ال3 لفات مع بعض. كده جمعنا العمود الاول والتاني بغرزة كلاستر من 2 عمود امامي. العمود التالت احنا بيبقى متداري عندنا كده تحت الشغل، فبتدخلي كده على العمود التالت تسحبي الخيط وتاخدي لفتين وتسيبي لفة على الابرة. هنا عندنا 3 اعمدة. على اول عمود منهم تشتغلي العمود التاني من غرزة الكلاستر، تشتغلي عمود امامي تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده جمعنا العمود التالت والربع. هنجمع الخامس والسادس بعمود امامي بلفة، فهتشتغلي عمود امامي بلفة تسيبي منه لفة على الابرة، وعمود امامي التاني بلفة تسيبي منه لفة على الابرة وتاخدي اللفات مع بعض. كده جمعنا ال6 اعمدة في 3 اعمدة بس وضيقنا الجزء ده. هنشتغل بعد كده على العمود الخلفي عمود خلفي ونقفل بمنزلقة على تاني سلسلة اللي هي فوق. فكده احنا عملنا التناقص على ال6 أعمدة خليناهم 3، أما ال2 عمود خلفي من هنا ومن هنا زي ما هو. فكده الجزء ده صغر معاكي زي ما انت شايفة كده. تمام، دلوقتي هنشتغل في السطر ال12. السطر ال12 بدايته بنشتغل زي أول كل سطر كده غرزة حشو خلفية وبعدها سلسلتين، وهنا هنجمع كل 2 عمود أمامي مع بعض عشان الجزء ده يجي معانا. فهتدخلي كده على العمود الأمامي تسحبي منه لفة وتخليها على الإبرة، تاخدي لفتين وتخلي لفة على الإبرة، وعلى التاني تخلي منه لفة على الإبرة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. ال2 عمود أمامي اللي بعدهم بنجمعهم مع بعض. فبتدخلي على العمود الأمامي وتشتغلي عمود أمامي وتسيب منه لفة على الإبرة، على العمود اللي بعده عمود أمامي ونسيب لفة وناخد اللفات على ال2 عمود أمامي اللي بعدهم غرزة كلاستر من 2 عمود أمامي بلفة. احنا لما بنشتغل كده الجزء ده بيضيق معانا من عند مشط الرجل من قدام. اخر 2 عمود أمامي بتجمعيهم مع بعض
كده جمعنا كل 2 عمود امامي مع بعض. تمام، عشان كده بقولك لما تزودي بالسطرين. هنا عندنا 2 عمود خلفي هنجمعهم مع بعض بغرزة كلاستر من 2 عمود خلفي. فبتدخلي كده على العمود الخلفي تشتغلي عليه عمود خلفي وتسيبي منه لفة على الإبرة، وعلى العمود الخلفي اللي بعده عمود خلفي وتسيبي منه لفة على الإبرة، وتاخدي ال3 لفات مع بعض. يبقى احنا كده جمعنا ال2 خلفي مع بعض. اما هنا عندنا 3 عمود امامي. هنا خلاص بقى غرزة الضفيرة، مش هنشتغل اعمدة بلفتين، هنشتغل السطر ده على كل غرزة كلاستر. جمعناهم كده يعني على كل عمود غرزة كلاستر بقت عمود امامي بلفة. تمام، هنشتغل عليه عمود امامي بلفة، على تاني عمود اللي هو تاني غرزة كلاستر عمود امامي بلفة، على غرزة الكلاستر التالتة عمود امامي بلفة. يعني كده برضو عندنا 3 من العمود امامي بلفة. هنا هنجمع العمودين في عمود، فاحنا زي ما جمعنا ال2 عمود خلفي من هنا هنجمع من هنا. فهنا هتروحي داخلة على العمود اللي هو الأول تشتغلي عمود خلفي وتسيبي منه لفة على الإبرة، وبعدين بتقفلي بإنك بتدخلي على تاني سلسلة اللي هي فوق، تسحبي الخيط وتعديه من على لفتين اللي على الإبرة. كده قفلنا غرزة الكلاستر. تمام، وكده زي ما انت شايفة ده كده الشكل عندنا، وزي ما انت شايفة الجزء ده داير بالشكل ده. تمام، ودلوقتي هنشتغل آخر سطر. أول حاجة بترتفعي سلسلة، وعندنا هنا هنجمع غرزتين في غرزة واحدة. فهتدخلي كده على غرزة الكلاستر من فوق تسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة، وعلى غرزة الكلاستر اللي بعدها تسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة، وبعدين تاخدي ال3 لفات مع بعض. كده جمعنا العمودين في غرزة حشو واحدة. بعد كده بتروحي على الغرزتين اللي بعدهم، تدخلي على أول واحدة تسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة، وعلى التانية تسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة وتاخدي اللفات مع بعض. على الغرزتين اللي بعدهم تسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة. هنا عندنا ده اللي هو كان العمود الخلفي، تسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة وتاخدي اللفتين مع بعض، 3 لفات كده مع بعض. كده عندنا ال3 أعمدة اللي هما الأماميين، 1 2 3. هتدخلي على أول واحد تسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة، وعلى التاني تسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة وتاخدي اللفات. كده فاضل 1 عمود أمامي والخلفي. هتدخلي على العمود الأمامي تسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة، وعلى الخلفي تسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده وصلنا للآخر زي ما انت شايفة ده معانا خالص. هندخل كده ما بين سلسلة الارتفاع وغرزة الحشو، تسحبي الخيط كده وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة، وبما إن ده آخر سطر فهتاخدي لفة على الإبرة وبتسحبي الخيط وبتسيبي حتة خيط كده عشان نقفل بيها، وبعد كده بتقصي. ده كده الشكل عندك. احنا هنا بقى ننزل باللفة دي نثبتها عشان تبقى كده في السوا، وزي ما انت شايفة كده الجزء ده معانا. فهنقفله بالطريقة دي. هتدخلي كده على كل غرزة تسحبي الخيط، تدخلي على الغرزة اللي بعدها كده تعدي بالشكل ده كده، وتسحبي الخيط وتدخلي على الغرزة اللي بعدها، وهنا بقى هتشدي الخيط ده كده. تمام، وهتدخلي الإبرة من جوه وتعدلي الشغل كده وتقفليه كويس بإبرة التقفيل، وبعد كده بتقصي. ده كده الشكل عندنا بعد ما قفلناه. تمام، دلوقتي هنلف حوالين الرقبة نشتغل كده سطرين يدوها شكل جميل ويطولوها بالمرة، وبعد كده هنركب رباط. لو انت لاقيه كده الجزء ده كده عندك عالي ومظبوط ممكن ما تشتغليش الرقبة، بس يفضل تشتغليها، بتدي شكل حلو وبتطول الرقبة. احنا هنشتغل حوالين الرقبة كده بغرز الحشو. تمام، فاحنا عندنا هنا ارتفاع السطور، مرة بيبقى عندك ارتفاع سلسلتين ومرة بيبقى عندك النص عمود. هنشتغل تحت كل ارتفاع غرزتين حشو، وبعد كده بنلف هنا ونشتغل غرز حشو، وبعد كده تحت كل ارتفاع بنشتغل غرزتين حشو. لكن في الأول على السطرين اللي هما السطر اللي كان عندنا في الأول ده هنشتغل هنا 3 غرز حشو و3 غرز حشو هنا، يعني على الجزء ده بس كده عشان يوسع معانا. اما الباقي كله بنشتغل غرزتين حشو بالطريقه اللي هتشوفيها. فهتعملي عقده البدايه في الخيط وهتركبيها كده على السطر اللي هو عندنا كده يعتبر قبل الاخير. تمام، هتدخلي كده وتسحبي عقده البدايه وترتفعي سلسله وتشتغلي 3 غرز حشو.
1 2 3. ده كده اللي كان السطر الأول معانا الدوران بتاعه. هنشتغل هنا 3 وهنا 3، أما الباقي 2. هتدخلي كده تحت الارتفاع اهو بتاع نفس السطر، تشتغلي 3 غرز حشو. 1 2 3، لأن ده كان عندنا عمود، ما كانش عندنا ارتفاع سلسلتين، كان عندنا عمود بلفة، فهنا اشتغلنا 3 والتلاتة لأن دول كانوا أعمدة بلفة. بعد كده بقى على كل ارتفاع هتشتغلي غرزتين حشو بس، اللي هو كان ارتفاع النص عمود. على الارتفاع اللي بعده بتشتغلي غرزتين حشو، وهتكرري كده على كل ارتفاع بتشتغلي غرزتين حشو لحد ما توصلي لأول بقى اللي هو كان عندنا أول سلسلة من 8. تمام كده اشتغلنا تحت كل ارتفاع غرزتين حشو. وصلنا هنا ان احنا هنا لما كنا اشتغلنا العمود الخلفي، تمام، اللي هو كان قبل السلاسل، فهندخل كده عليه ونشتغل غرزة حشو عشان ميبقاش فيه فراغ في الجزء ده. وبعد كده على كل سلسلة من ال8 بنشتغل غرزة حشو، غرزة حشو 2 كده 8. تمام، يبقى احنا كده اشتغلنا على ال8 سلاسل اللي اشتغلنا عليهم الأعمدة. بعد كده على كل سلسلة غرزة حشو. هنا برضو هنشتغل غرزة حشو على احنا هنا كنا في آخر السطر اشتغلنا عمود خلفي، هتشتغلي عليه غرزة حشو عشان ميبقاش فيه فراغ هنا. تمام، ولسه ما اشتغلتي هنا غرزة حشو تشتغلي هنا غرزة حشو عشان العدد يطلع معانا في الآخر زوجي. بعد كده بقى وصلنا لارتفاع السطور. تمام، فهتنزلي تحت الارتفاع كده تشتغلي غرزتين حشو. الارتفاع اللي بعده غرزتين حشو، الارتفاع اللي بعده غرزتين حشو، غرزتين حشو، غرزتين حشو. بعد كده بتقفلي بمنزلقة ما بين سلسلة الارتفاع وأول غرزة حشو. هنا بقى السطر التاني هنشتغله كله عبارة عن سلسلة عمود، فهترتفعي في الأول 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتشتغلي سلسلة، وهتسيبي تحت غرزة حشو، وعلى اللي بعدها تشتغلي عمود، سلسلة وتسيبي غرزة حشو، وعلى اللي بعدها عمود، سلسلة وتسيبي غرزة حشو وتشتغلي على اللي بعدها عمود. وهتكرري كده لحد آخر السطر، بتشتغلي عمود على غرزة الحشو وتسيبي سلسلة وبتكرر، تشتغلي سلسلة عمود سلسلة وتسيبي غرزة حشو تحت وتكرري كده لحد آخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي للآخر هتلاقي عندك في الآخر اشتغلتي السلسلة وفي تحت غرزة حشو بتسيبيها وبتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة، وبيبقى بقى عندك بعدها سلسلة اللي هي الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. ودلوقتي هنشتغل آخر سطر هنشتغله كله بغرز الحشو، فبترتفعي سلسلة وبتدخلي تشتغلي غرزة حشو جوه تالت سلسلة. كده يعتبر اشتغلنا غرزة حشو على العمود. جوه السلسلة كده تحت السلسلة بتشتغلي غرزة حشو على عمود غرزة حشو، وده اللي هيتكرر معاكي لحد الآخر. جوه السلسلة غرزة حشو على العمود غرزة حشو، غرزة حشو جوه السلسلة، غرزة حشو على العمود. هتكرري كده لحد الآخر. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر واشتغلتي غرزة الحشو جوه السلسلة، هنا هنسحب الخيط كده وبتسيبي حتة خيط عشان نقفل بيها، وبعد كده بتقصي الخيط. بعد ما قصيتي الخيط بتركبيه في إبرة التقفيل، وهنا هنقفل بإن احنا بندخل على غرزة الحشو. تمام، تدخلي كده من قدام تحت الطرفين بتوع غرزة الحشو الأولى، تعدي الإبرة كده وتظبطي الشغل، وترجعي تدخلي ما بين طرفين آخر غرزة حشو معاكي. تمام، تدخلي كده تعدي الإبرة من تحت بالشكل ده. تمام،
وتعديها كده وتظبطي الشغل عشان يبقى من فوق كله شبه بعضه بالشكل ده. وبعد كده بقى بتنزلي تحت غرز الحشو وتقفلي كويس كده، تنزلي تحت غرز الحشو وتقفلي لحد الاخر او لحد النص كده وتثبتي كويس، وبعد كده بتقصي الخيط. ده كده شكل الهبوط او اللكلوك او السليبر زي ما انت شايفه، شكله حلو جدا. دلوقتي بقى هنعمل رباط هنركبه بعد كده في الجزء ده كده اللي هي الفتحات، وبعد كده بقى بيتربط من جنب كده بيدي شكل جميل وبرضه بيمسك الرقبة. بعد ما بنخلص الهبوط بنشتغل رباط، والرباط ده بنركبه ما بين الفتحات. فالرباط هيبقى عبارة عن سلسال بسيط خالص، بتشتغلي عدد من السلاسل بطول الرباط اللي انت عايزاه. انا هنا اشتغلت 74 سلسلة واشتغلت الخيط على فتلتين. انت عايزة تشتغلي الخيط على فتلتين هتشتغليه، عايزة تشتغلي على فتلة واحدة زي ما انت عايزة. هتجيبي كده الهبوط تمام، وهتيجي على الفتحة اللي في النص كده وعلى تدخلي جوه الفتحة اللي قبلها وتركبي الرباط، تدخلي الرباط كده وتعديه من على الفتحة اللي بعدها، وبتكرري كده بنفس الطريقة، بتدخلي الرباط جوه الفتحة وبتطلعيه من الفتحة اللي بعدها. تمام، بتكرري كده لحد ما توصلي للآخر. كده انا ركبت الرباط. في الاخر خالص بقى بتربطيه بالطريقة اللي انت عايزاها، تربطيه كده في يونكة او ممكن تربطيه في الاول وبعدين برضو تعمليه في يونكة، وده كده بيبقى شكله تمام. واحنا عندنا الرباط بيبقى بيختلف في كل فردة، يعني انت هنا ركبتيه ده كده من الجنب ده، اما في الفردة التانية زي هنا كده، يعني بيبقى عندك فردة من الجنب ده وفردة من الجنب ده تمام، عشان احنا عندنا فردة يمين وفردة شمال، فيبقى الرباط من الجنب ده والرباط التاني من الجنب التاني. ودلوقتي هقولك لو حبيتي تكبري المقاس هتشتغلي ازاي. احنا هنا بدأنا من عند كعب الرجل، اشتغلنا هنا 11 سلسلة. ال11 سلسلة دول من اول كعب الرجل من تحت لحد القدم من فوق تمام. هو ده كده الجزء اللي كان عندنا عبارة عن 11 سلسلة. فانتي لو شغالة المقاس اكبر بتزوديه بالسلسلتين. المقاس عندك بيبدأ من عند كعب الرجل من تحت لحد نهاية القدم، الجزء ده كده تمام. فهتزودي تخليهم 13 تخليهم 15، اهم حاجه بتزودي بالسلسلتين تمام. وبعد كده بقى بتشتغلي زي ما هشتغل معاكي بالظبط تمام. انا هنا بقى اشتغلت 7 سطور، ال7 سطور دول لحد قبل دوران الرقبه بحاجه بسيطه، فانت بتشتغلي عدد من السطور لحد ما توصلي لعند دوران الرقبه تمام. عند الرقبه كده ما بتبدا معاكي، اهم حاجه بتزودي بالسطرين. يعني انا هنا اشتغلت 7 سطور، بتشتغلي 9 بتشتغلي 11 لحد ما توصلي للجزء ده كده تمام. بعد كده بقى عشان نقفل ونشتغل دوران، فانا هنا اشتغلت 8 سلاسل. انت بتزودي برضو بالسلسلتين، عايزه تزودي سلسلتين عايزه تزودي 4، وده الزياده اللي هتزوديها لما تقفل هيبقى ده دوران الرقبه معاكي تمام. كل ما بتزودي سلسلتين، احنا عندنا هنا قبل غرزة الضفيرة في 2 عمود خلفي وبعدها 2 عمود خلفي. كل ما بتزودي عمودين يبقى عندك زيادة عمود خلفي من هنا وعمود خلفي من هنا، يعني زودتي سلسلتين فهيبقى عندك هنا 3 عمود خلفي قبل الغرزة و3 عمود خلفي بعدها. زودتي 4 هيبقى عندك 4 عمود خلفي قبلها و4 عمود خلفي بعدها تمام. بتشتغلي بقى بنفس التناقص اللي انا اشتغلته معاكي، بيزيد بقى معاكي التناقص سطرين او 4 تمام. بعد كده بتزودي عدد السطور اللي هنوقف فيها التناقص، هتشتغلي لحد ما يبقى عندك فاضل قيمة 4 سطور او 3، وبعد كده بقى بتشتغلي بنفس التناقص اللي اشتغلته معاكي وبتقفلي، وبيبقى كده خلص معاكي. هي دي طريقة التزايد في الجزء في السليبر عشان يكبر معاكي. انا بكده خلصت معاكي فيديو السليبر، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. لحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.